أهلا بيكم في الحلقة ال 12 من بودكاست دقيقة تنقذ حياة. اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن الجفاف أثناء الصيام، والنهاردة هنتكلم عن الصداع الشديد، طبيعي ولا إنذار؟ صداع قبل المغرب كتير مننا بيعتبره عادي، لكن السؤال المهم: إمتى الصداع يكون طبيعي وإمتى يكون إنذار؟ طيب، ليه الصداع بيحصل في رمضان؟ من أشهر الأسباب اللي بتسبب صداع هي الجفاف أو نقص الكافيين أو قلة النوم أو هبوط السكر. النوع ده غالباً بيخف بعد الإفطار وشرب مية كويس. طب إمتى نقلق؟ تقلق لو الصداع شديد جداً ومفاجئ أو مختلف عن أي صداع جالك قبل كده، ولو مصحوب بزغللة أو قيء متكرر أو تنميل وضعف في جزء من الجسم أو فقدان وعي، هنا يعتبر إنذار. طب تتصرف إزاي؟ لو الصداع بسيط، ارتاح في مكان هادي وقلل مجهود واهتم بشرب سوائل بعد الإفطار ونظم نومك. لكن لو في أعراض خطيرة، اطلب استشارة طبية فوراً. وفي نهاية الحلقة حابين نقولك إن مش كل صداع خطر، بس مش كل صداع بسيط. الفرق في الأعراض المصاحبة. اسمع لجسمك كويس وخد الإشارات بجد. الصيام عبادة، بس صحتك أمانة. وافتكر دايماً، دقيقة وعي ممكن تنقذ حياة. استنونا بكرة في حلقة جديدة، وما تنساش تشارك الحلقة، يمكن توصل لحد محتاجها.